سلام كبرات تغاتلت مدواتنا كم ياللهم تقات عناكم نعنا مجم انترفونا فوتكم تبقى لنا أبيوتكم تعنا أسرحكم كعوتنا تمننا نابزن لهم زدالنا لكم بدأ بزعباتي بعالت بيت حميمة أب كبيت عنا وتقم زلان بحفشاد ما كبيرنا من مابرو تقم أقواني فوزلون هبوب سنة أواوي إفري مرة فاين ميزر زدس تحستوينا حزنا لكم متينا زلنا كدم جمارنا جن مورالكم أب كتسألنا سرحنا حقا سلزخونه حدراكم بشير لايك كومنت تعجبنا الناس غاخرنا بغتا أنا مدبنا خنبل سلام أم العالم زلوخم أحواتن زخبركم جبرت سرناين بمقتصال أنا دمتساوي إفريم الرافاينة ميزر بسنكي نبعلت بيتي زقات ما تعنا وتقم بعبي دما أنا مبعلت بيتين حدا ودين قبلي بيا ناستات 4 عمد غيرنا له أبزلنا أوان زخون حقا سلسانا كلكم دقفتين فتوتين بحفشام كلكم جبرت سناين كتتحققزوني يمحسن تمال بخلاتو طعم سرحات نهزب زسمع إفريميزر لومي هيود كالغت كوينات طلاب أب ليبيا أبتقم سلزلو أزاني حاجز لينك ناطيام قريبايا نسنتواو إفريم أجوخان بلو أزي قال خابتي بزعبات أقم هبوب سنتواوي إفريم الرافاين ميزر أبقصات والكاو محبراو ميديا وي فيسبوك تتصحيف زلو حبريت هايو بز أقاتامي تاريخي ود هبوب سنتواوي إفريم الرافاين ميزر انتاي مسل كنرئي إفريم الرافاين زيادة بتا ميزر تبل نسو ماسيسا زل غطلي زفلات إذا غطل كابتا ميزر تبل أبكلتش حنكلتن زسرح ألبوم استوستاتيام أبت وان ميزر تبل نتسل درفو ببزح تسمع سلزنا برات نيفريم زبل سمتكيا باخ تصوع جيراتو إفريم الرافاين بزلو طعم دهاين مروح دمتن زفلات سنتواو هاقرنايو زدرفن درفتات أبوانن بزح سلسة سمعة نيفريم بغليل منقدي أبلب هزب خاطو أخيلو نوين بفلاي أبكلتش حنكلتن بمنقد سرحاتو سم إفريم ترزبزوات حلو أواني نيرو درفتاتو بلوص حساب صبو قطمي طعم زيما موز دمتي أكاتيتم سلسرحو تسمعتن زي منون يوم إفريم الرافايني يبال أبشحن جاعتن من 77 أبو غارو توليدو غانا ود سلسته 4 عمتا بيلي يخونكا مسدرؤو نسودان أمريحو أب سودانون عبيو دحرزي ولاديو الرافاين مسجون حرستاين نقاداين كوينو أبي إرترا يقم سلز نبرم نافوق الزبر طعم إفريمين ولاديتون أبشحن جاعتن 9 ناب إرترا متيوم أبستفلالي بوتاتاتي إرترا بفلاي دمام اتا زبزح ناي تمرتكزي زحلفلا كتماخرن أكادامياو تمرتو تماهيرو هاقراو قبون مفتسامون مسمبل سالساي زوريا هاقراو أقلقلوت نساوه وريدو إفريم الرافاين اتندحيرو السرحن تسفانا دين زبلا نتسل درفتات وسيكا 30 كلتن زخون درفتات أفري ركاب أغريركيا قوجو نشاني ميزر فريحة مسيلوني فيزا تلاميديو وينتانا غورزوغاشا حبور لينكال اندما قال كاب درفتاتيين إفريم كم تقاماين يماناين عينو نخلن درفتاتو بمعركو ازفتوان انتخونم بزيادة جن نتا ميزر تبل نتسل درفيو زيادة زفتوا مخنيات كبرهن كاللوخا قداميتي زفتوان مسهزب زلاليتون درفي بمخانايا كبل يقلز إفريم أب كلتشحن حدن أب جنبار كسادعي كان كاللو ناي بيهر خناما درافاي سلسة سانة بغانقواتات تقرنيان كنامانيو زدرف نيرو بزيكازي إفريم أبو غارو سودان كرن سلزنا برم بزيكا قانقوات ديو تقرنيا تقرن عربن ون يخيليو ميزر بحفشا نخلوم نايك أدم عبيتن كداي من سنتوين هاقرناي زد النغ زيادة جن نتغلت اسفازجن تساقاي براخنيو زد النغ بزخونا أقاتامي درفتاتهم أبسمع الأوان كا فولي طبلحتا كم سمعيز قلت بمنفعاتهم بقلة درارفهم قطمهم زمرت وخرنا بسلة حساباتهم حيل زيمهم كم زمساتن كم زقر من كا وسيخي زعرب بزي كازي إفريم أبل علي نايقروا بتنها قرات سنتوينون أدناغوتا اللواء نساتهم دما سوداناوي محمد عبد العزيز إيتوبياويان جيتاتشو قاديسان طلهان قسسن يوم ميزر حد وان مويتو تباهيلو بجيجا فيديو كي ترفا تسريح الليو أب محبراو ميدياون تزرقيحن يرو
እዝኒ ንዋና ኣጓናያ ከም ዝበሃል ግን ኤፍሬም ነዚ ብህሎ ድሕሪ ሰሚዕዎ እንተኾነ ነቲ ሰብ ስለ ዝፈልጦን ከሲስዎ እውን ዝረብሖ ነገር ስለ ዘይብሉን ግን ኤፍሬም ሸለል ክብሎ ይመሪጹ። ኤፍሬም ኣብ 2002 እዩ ሚዘር ትብል ቀዳመይቲ ኣልበሙ ሰሪሑ ኣብ ህዝቢ እውን ልዑል ተቐባልነት ክረክብ ሓጊዛቶ። ኤፍሬም ነታኦ ሚዘር ትብል ንጹል ደርፉ ክልተ ግዜ እዩ ደሪፍዋ። ምስ ባህላዊ ጉዳያት ብምስማዕ ናይ ፍቕሪ ዝነበረ ደርፊ ናብ ንግሆ ምሸት ትብል ፍቕራዊ ዝመስል ናይ ሃገር ትሕዝቶ ዘለዋ ደርፊ ቀይርዋ። ንሻነይ ትብል ካልይቲ ኣልበሙ ኤፍሬም ካብ መሰረቱ ንኤፍሬም ዘይኮነት ንገዛእ ተባሂላ እያ ተሰሪሓ ነይራ። ገዛኢ ኣምቸ ስለ ዝነበረን ነቲ ትግርኛ ጽቡቕ የድምጾ ብዘይምንባሩን ግን ኣብ መሸጣ ጽቡቕ ኣይከደትን። በዚ ድማ ንኻልኣይ ግዜ ብኤፍሬም ክስራሕ ተገይሩ። ከም ውፅኢት እውን እቲ ኣልቡም ጽቡቕ ተቐባልነት ክትረክብ ክኢላ። ሚዘር ክልተ ኣልቡሙ ማለት ሚዘርን ንሻነይን ምስ ገጣምን ዘያምን ስነ ጥበባዊ ሓይልዝጊ ብርሃነ ብምዃኑ ይሰሪሕወን። ሓይልዝጊ ጽቡቕ ይወሃሃዶን ምስኡ ዝኸይድ ደርፊ ድማ ይርድኦ ከም ዝነበረን እዩ ኤፍሬም ዝምስክር። ብዘይካዚ ካብ ሓይልዝጊ ወፃኢ መሲሉኒ፣ ፈሪሐ፣ ቪዛ ዝብላ ንጽል ደርፍታት እውን ምስ ገዲም ስነ ጥበባዊ ሃብቶም የማነ ሰሪሕ እዩ። ኤፍሬም ዋላ እኳ ድሕሪ ነዊሕ ዓመታት ካብ ስነ ጥበብ ምፍላይ ንደርፍታቱ ቅድሚ 3 ዓመታት ይሕድሶም ሕብርን ጣዕሚ ጎረሮኡን ግን ኣብ ቦትኡ ከም ዘሎ እዩ ብመንገዲ ደርፍታቱ ከመስክር ክኢሉ። በቲ ምስ ዕድመን ግዜን ዝመጽእ ብቕዓት ናይ ምቕናስ ተርእዮ ከይተጸልዎ እውን ከምቲ ናይ ቅድሚ ሕጂ ዝነበሮ ገይሩ እዩ ደሪፍዎ። ኣብ መወዳእታ እምበኣር ኩሉ ህዝቢ ኢደ ኢድ ካይሉ ብምሕጋዝ ኤፍሬም እቲ ዘድልዮ መሐከሚ ሰበይቱ ገንዘብን ብሓፈሻ ከዓ መፍትሒ ሽግሩ ዝኸውን ገንዘብ ክረክብ ኢና ንምነ። በዓልቲ ቤቱ ተሓኪማ ሓውያ በዓልቲ ቤት ሰብኣያን ኣደ ውላዳን ክትከውን ከዓ ንትስፎ። እምበኣር ከስ ክቡራት ተኸታተልቲ መደባትና ብዘቕረብናልኩም መደብ ዓጊብኩምን ተዘናጊዕኹምን ክትኮኑ እናተተስፈና እቲ ደልይዎ መደብ ኣብ ኮመንት ክጽሕፉልና እናተላበና ኣብ ዝቕጽል ብኻልእ መሃርና ዘናግዓን መደብ ክሳብ ንመጸኩም ሰሰና እዩ ንኹልና።